اوعى تنسى اللايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وصحبه وسلم. يا صحابي وصحباتي هنا ومحلك سر، بصوا وشوفوا حاجاتي انما ايه في السر. حبيت اوريكم ونعمل انبوكسنج معاكم، نفتح او نعمل انبوكسنج للحاجة ومشتريات رمضان. أعاده الله علينا بالخير واليمن والبركات. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. وعشان انتوا عيلتي الجميلة اللي بحبها اللي بكبر بيكوا على طول، حبيت افتح معاكم. على فكرة انا متجوزة تقريبا بقالي يعني 15 17 سنة حاجة كده يعني، واول مرة اجيب كمية المشتريات دي، بس عشان حبيت افرحكم وافرح معاكم. تمام، يلا نشوف مع بعض الحاجة. ومعانا طقم الطاسات ده 3 طاسات مع بعضيهم. بصوا كده الجمال، وعلى فكرة سعرهم حلو جدا جدا بجد، تحفة تحفة. انا حبيت اعمل معاكم الانبوكسنج عشان انا بحبكم بجد يعني. ودي بقى الاول نتكلم على طقم الصواني اللي هو القاعدة بتاعته بتنفصل عنه، سواء عملنا فيه كيك، سواء عملنا فيه تارت او اي حاجة، او مثلا كيك الجيلي او الديسباسيتو لما بنحتاج نشيل الاطار من عليه. الطقم دوت مش غالي يا جماعة خالص والله العظيم بجد، بس عملي جدا جدا وتحفة وتحفة بجد. بصوا كده، هو عبارة عن قلب والدايرة اللي هي الصينية المدورة والصينية المستطيلة. تمام حبايب قلبي. ودلوقتي بصوا بقى الجمال ده، اختراع يا كوتش بجد، اختراع. انا شفته قبل كده على النت بس ما كنتش لاقياه، يعني في كذا حد قال لي هنجيبه وما جابوش. بصوا بقى الاختراع ده، عارفين الفرشة اللي بننفض بيها الموبيليا بتاعتنا او الحاجات دي؟ بس دي بقى ايه، بالحجاره. تحفه تحفه تحفه، بحيث ان انت بدل ما انت قاعده تعملي كده، لا انت بتشغلي الحجاره، بتتكي على الزرار زي ما الموديل عامله كده، وفي نفس الوقت وانت بتنفضي كده هي شغاله بتشيل الاتربه من جوه الموبيليا بتاعتنا. يلا بقى نشوفها من جوه. واول على فكره ما هستخدمها هحاول اعمل لكم بيها يعني ايه، هوريها لكم وهي شغاله. بصوا دي اما بتشتغل دي هي اللي بتنظف الموبيليا لوحدها. تمام، ومعاها بصي القطع بتاعتها، معاها المحلول اللي بينظف الجهاز نفسه والسبراي يعني، ودي القطعة بتاعتها الأساسية. بصوا كده، هو ده الزرار، ومفروض ان احنا بنحط الحجارة من هنا وبنقفل عليها. تمام، وهي المفروض هي بتلف بقى بتشتغل. وده السبراي بتاعها، وده الكتالوج بتاعها، ومعاها قطعة كمان طويلة عشان اللي هو الستاير واللي هي الحاجات البعيدة عن ايدك، يعني معاها القطع الجميلة دي. تمام اهي زي ما انتوا شايفين كده. ومعانا كمان ايه، دي بقى النايسر دايسر دي، يعني اقول لك ايه، متعدده الاستخدامات وتحفه فعلا. يعني انا شفت ناس كتير جايباها. انا كان عندي اللي هو الاصدار القديم بتاعها من حوالي 10 سنين، هوريه لكم الوقت بس نشوف الجديده دي. بصوا ده الكتالوج بتاعها، بصي كده الاستخدامات بتاعته موجوده، والقطع بتاعتها والحاجات دي زي ما احنا شايفين. تمام، وادي اهو دي القطع بتاعتها. بصي كده، بصي كده، بصي كده اهي. بصي طبعا فيها اللي هي القطعه بتاعه البطاطس، وفيها القطعه بتاعه الشيبس، ودي طبعا القطعه اللي بنمسك بيها الحاجه اللي عشان ايدينا ما تتخربش او تتعور، ودي اللي بتقطع البطاطس صوابع، ودي اللي بتقطع بالشكل المستطيل. القطع اللي انت عايزاها كلها اهي. بصي كده، وهبقى اكيد استخدمها معاكم في المطبخ معانا
زي ما احنا شايفين كده. بصي هي دي نايسر دايسر. تمام. وغير القطعه اللي انا وريتها لكم اللي هي ايه تحت دي، اللي هي الغطا بتاعها. يلا نشوف معانا ايه كمان. دي بقى ايه، حبيت اوريكم دي القديمه اللي انا لما اتجوزت جبتها، وكان اختراع يا كوتش، بجد كان اختراع، بس فعلا والله العظيم تحفه. دي طبعا يعني بقى لها يا جماعه حوالي 17 سنه. بصوا بقى كده، فهتلاقوها مستهلكه شويه. دي القديمه اللي عندي، بصوا كده. ودي القطع بتاعتها اهي اهي. دي الاصدار القديم بتاع النايسر دايسر، بس من 17 سنه يا جماعه. كان هو ده شكلها، ده من 17 سنه. تمام. فانا قلت اجرب النايسر دايسر الجديده، اصدار بقى الالفينات، وطبعا هجربها معاكم. ودي القطع بتاعتها طبعا اللي بنمسك بيها شرايح البطاطس او اي حاجه عشان ما نتعورش من الاسلحه. ودي القطع بتاعتها، وادي الاشكال اللي كانت بتعمل نفس اللي بتعمله النايسر دايسر. طيب معانا ايه كمان؟ معانا دي بقى الجريل العجيب، وزي ما بيسموه المقلة الشقية العجيبة. الجريل ده فوق الفظيع. الجريل ده يا جماعة يعني عايزة اقول لكم اختراع يا كوتش بجد برضو. دي بتبقى الالوان بتاعه ماشي. وبسم الله الرحمن الرحيم. بصوا كده، بصي كده، الجريل العجيب ده جبار في الاستخدام. شايفين ليه بقى يا جماعه؟ لان ده بيتعمل فيه كل حاجه. عايزه تعملي كيك، عايزه تشوي فيه سمك، عايزه تشوي فيه فراخ، عايزه تعملي اكل سوتيه هيلثي جدا، هيبقى حلو جدا معاكي. هتعملي فيه اي حاجه للشوي، هتعملي فيه الهمبرجر، هتعملي فيه الكيك، وهوريكي الكيك هنعمله فيه ازاي. ده وهنعمل فيه البرجر، وهنعمل فيه الكفته. يعني ده هيغنيكي عن الفرن. فعلا بجد تحفه، جريل عجيب. وده طبعا الجوان بتاعه ده جاي قطعه تاني زياده، عشان لو الجوان الجوان ده اللي بيخليكي تتحكمي في القفل بتاعه. ده غير ان فيه اللي هو المغناطيس بتاعه عشان يقفل. فاول ما تسمعي التكه دي كانك بالظبط حكمتي الغلق، يعني ما بيطلعش بقى لا البخار ولا اي حاجه، فبيسوي الحاجه بطريقه صحيه جدا جدا وفي البخار بتاعها. تمام. بصي كده. والجوان ده بيساعد ان البخار او السوائل ما تطلعش منه. عندنا طبعا بصي الجانب اللي هو ده اللي هو الجريل، وده كده عشان لو انت عايزه تعمليه زي الصينيه، يعني ما يعلمش في الحاجه. تمام. ودي القطعه الجوان بتاعه التاني. ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله يا جماعه. انا فرحانه جدا بالحاجه دي، ويا رب يا رب يسعد كل حد عايز يجيب حاجه، ويعني ربنا يقدركم. كل ما نعمل يا جماعه ميزانيه كده، يعني ممكن نعمل زي جمعيه، ممكن نحوش، ممكن يعني بصي بكذا طريقه هتقدري تملي بيتك كله خير من غير ما تطلبي من جوزك ولا مليم. بجد والله يعني الست المدبره هي اللي بتقدر تجيب كل حاجه من غير ما تحمل جوزها فوق طاقته. تمام. هو ده الجريل العجيب. نشوف معانا ايه كمان حبايب قلبي. بصوا بقى، دي اللي هي المفرمه، وفي نفس الوقت مكنه بسكوت. بتفرم لك اللحمه. طبعا احسن ما نجيب الحاجه دي من بره، او احسن ما نجيب اللحمه المفرومه من بره. يعني هتفرمي كل حاجتك في البيت وتعمليها بنظافه. عايز تعملي كفته رز، عايز تعملي عندك لحمه وهتعمليها مفروم، هتعمليها في البيت. بالاضافه كمان طبعا معاها الاسلحه دي عشان تتحكمي في سمك اللحمه بتاعتك اولا. ثانيا كمان دي احنا بنجيب لها قطع غيار بتستخدم كمكنه بسكوت، بس قطع الغيار هوريها لكم الوقت. والقطعه دي كمان يلا بقى بصوا. طبعا انا كنت فاتحاها هناك عند الراجل لان كنت بشوف القطع بتاعتها.
وكان بيوريهاني الخامه يعني والحاجات دي. نبص كده مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. دي القطعه اللي هي بصوا كده، نبص كده. دي القطعه اللي هي بتركب طبعا في المكنه وبينزل منها اللحمه، هنشوف، او اللي هو العجين بتاعك لو انت هتعملي بيه بسكوت. بصي كده، بسم الله الرحمن الرحيم. نبص كده، بسم الله بسم الله. بصوا، دي طبعا اللي هو زرار اللي هو الفتح، وده زرار القفل، وده لو انت هتعملي ضربات متقطعه. تمام. الريفرس، الريفرس بصي يعني ايه كده اهو. تمام، زي ما احنا شايفين كده. ودي طبعا اللي بتربطي بيها. تمام، زي ما احنا شايفين اهي اهي، يا رب تكون واضحه. ودي اهي القطعه بتاعتها. طبعا اول ما هركبه هعمل معاكم اول مره مفروم بيه. ودي طبعا بسم الله الرحمن الرحيم، دي القطعه اللي بنفرم بيها. وطبعا الاشكال بتاعتها، الاسلحه بتاعتها على حسب الحجم بتاع اللحمه اللي انت عايزاه بنعمله. تمام. والهنا اتفرجنا على الجزء الاول، واستنونا في الجزء الثاني من المشتريات لان الفيديو طويل جدا. واوعوا تنسونا في اللايك والشير والاشتراك بالقناه.